السلام عليكم حبايبي نعم حبايبي نعم يا غالي حبايبي نعم يا غالي تعادل يا احمد واحكي معاي وانت معدول نعم يا غالي نعم اي ما تعمليش زي الناس التاني نعم يا غالي جبتوا نعم. حلاوه المولد الحريمكم لا لسه هنجيبه غالي جبت حلاوه المولد يا محمد عملوا نعساني جبت حلاوه المولد يا علاء ده شو شايف ايه استكل ايه اتعادل يا محمد نعم. احكي معاي زين ولا انت لك زمان ما اتضربتش عاوز تتضرب حاضر يا مرسي ها طب اتعادلك ده اقعد معدولك ده واتعادل جبت حلاوه المولد لمرتك ما هذا كلهاش يعني احمد يقول لي ما تاكلهاش محمد يقول لي ما تاكلهاش علاء يقول لي ما تاكلهاش انا قلت هجيب انت قلت ما تاكلوش انت جبت حلاوه المولد لمرتك قلت له تجيبه عشية قال لي ما تاكلهاش مش هتاكلها تلها عروسه من اللي كانوا يجيبوها لنا اهالينا زمان وباباتني الله يرحمهم العرايس مش البلاستيك عرايس هنا اللي الرسمين عروسه الحلاوه البامبي البيض اي شفت اولت عشية واحنا ماشيين بالموتوسيكل ثواني بس لا شفت الكبيره وقلت لاحمد وعلاء تعالوا نجيبوا الحلم كل واحد واحده قالوا لي يا عم امشوا اسكت طب يلا قوم انا وانت تجيبوه ما خلص من دول انت شفت قوم انا وانت تجيبوه قوم انا وانت تجيبوه خلصت والله اشوف انا امي انا هجيب المن حتى لو ما تاكلهاش هجيب بس انا اشوفها صغيره ما اشوفش العرس الكبيره العرس الكبيره دي هتبقى ببلاش لا هتلاقيه على جمال وحسننا صغيرين ايوه هي دي ده هنا هنا انا ابوك انا ابوك جابها لي من السيده زينب الله يرحمها بيضه ما فيهاش الوان بامبي جابها لي بيه وانتوا السيده زينب بعيده عليكم ما تروحوا كل واحد يجيب العروسه لمرته ويبسطها مش هتاكلها تحطها على النيش ما نعمل ياكل جايبينها عشان نحطها على النيش اي مش هتقولي مرتك ما ديك يا احمد ما انت هتقولي مرتك مش هتاكلي لا انا هقول لك راح اجيبها انت قلت مش هتاكلي انت هتقولي مش هاكلي لا مين انا قلت ايه يا احمد يعني امك هتقول روح هاتوا حلاوه اقول مش هتاكلي لا تجيبها يا محمد هاتوا للعيال تاكلي ياكلوها ماشي ياكلوها ويلعبوا بيها حتى لو العيال طقشت بيها ولعبت بيه بس كل سنه وانتم طيبين اي انتوا خايفيني انا خايفين تجيبوا حريمكم ولا جبتوا الحريم جبتوا الحريمكم وهتقولوا حريمنا مش هتاكل عشان ما تجيبوليش انا والله عايزين لسه ما جبنا انت عايز ايه عارفين انا مطلب من اولادي لا تجيني من جميع الدول علب موت انت عايز عروسه لا انا مش عاوزه عروسي عايزه حلاوه انا عاوزه ابسط لعيال ولا عاوزه عروسه ولا عاوزه جاب بس انت الاساس لا انا الاساس انا يعني انت عايزه ولا ما عايزاش لا انا ما عاوزاه يبقى مش هنجيب بس طب انا عاوز خلاص يبقى هنجيب يلا قوم هاتوا لي حلاوه مولد النبي اللي انت عايزه اي احنا النهارده الجمعه احنا لا تور انا اروح اجيب معاك يا محمد كلها فات قولوا لنا يا حبايبنا احسن مكان نجيب منه حلاوه المولد بس تكون فل الفل وبيبيعوا العرايس الحلاوه دي ولا لا السكر اللي هي الجمل او العروسه او الحصان اللي هي الحاجات بتاعت زمان طب ما وما فيش هنا بعيد الصعيد يعني ما تركبوا ميكروباص وتروحوا تجيبوا الحلاوه من الصعيد طب يلا نروح انا وانت بيته ليله ونجيبوا حلاوه المولد ونيجي يعني هنختم مشوار نروح انا وانت يلا قوم يا هتتلكك عشان تسافر طب قول لي انت قوم اروح معاك انا بدل ما تقول لي هتتلكك شنو انا لو اتصل باولادي كلهم في الصعيد والله يملوا لي القطر حلاوه انا ارتاح طب تعالى عند العمال الباب انت يا محمد يلا انا وانت نطب ونجيب الحلاوه يلا طب عدل الشنطه احنا الشنطه الحين نسك من فين باخدوا حطه هننزل على طحط او صهاج وخلقتك عسل نحل اللهم صل وسلم وبارك عليك نشوف لقينا العرايس دي نجيبه ما لقيناش نروح الصعيد بس يلا عشان ما تعجبش حاضر انت هتضحك عليا والله انت سوسه يا كسبي على فكره غمز لي اي ما انا شايفه قسما بالله ما حصل لا وده وده عرفوا البعض والله لا مشان مش عارف البعض مش البعض اي ما انا عارفاه اكيد شفت انا قاعد بالبعض نجيبوا الحلاوه ليك انت الاول ونجيبوه
ما نهار يعني انت هتروح تجيبوا لي الاول وبعدين تيجي تجيبوا حريمكم؟ لا يعني انك قولك علبتك انت الاول. انا مش عاوزه يا ام تقول لنا الراجل انا عاوزه عروسي ولا لا. انا عاوزه عروسه احطها على الساعي زي زمان. حاضر. حلاوه ولا ايه؟ ايوه حلاوه. اما النمل هياكلها؟ لا ما فيش عنديش نمل. ما عنديش نملة. نلفوها في كيس. انا ما عنديش نملة. وانت طيب وصحة وسلامة. ايوه. كل سنة وانت طيب. وانت طيب وصحة وسلامة. كل سنة وانت طيب. وانت طيب يا حاج محمد. انا مشوية وننزل نجيبوها. طيب. لا والنبي ما تطلع من على السلم لفشخ رجلي. تطلع تنام. اخليك تطلع لي. انت عد نفسك. انت سناء وعروسي. ومن وندى عروسي ومحمد فارس. ماشي. وصلت النبي. وانت تجيب نفسك تجيب ما تجيبش ما تجيبش. طبخ السمع يدوب. وده هو واحمد يجيب الصفاء عروسه وسناء عروسه. ومحم وبعلاء يجيب عروسة لسناء. حاضر يا ماما. وعروسة المنجة. وعروسة المنجة. وشافوا لي الحلو اللي 37 سنة. حاضر يا ماما. هاتوهولي يجيب المرض وخطيبته عروس. حاضر يا ماما. حاضر. شافوا فين؟ كل سنة وانتم طيبين ويعود علينا عليكم كل سنة وانتم طيبين. شافوا لهون. كل سنة وانتم طيبين يا اولادي. كل سنة وانتم مسكرين يا اولادي. كل سنة وانتم راضين يا اولادي.